تفتكروا ايه النتيجة المنطقية لأي عالم فضاء محب للرصد الفلكي لما يكون عنده نوعين من التلسكوبات، بعض مميزات الأول عيوب في التاني وبعض مميزات التاني عيوب في الأولاني؟ أهلا بيكم في نيور سبيس، أنا أشرف عبد الرازق والنهاردة هكلمكم عن النوع الثالث من التلسكوبات الضوئية. التلسكوب اللي هنتكلم عنه النهارده مش مجرد تلسكوب عادي، ده حرفيا اختراع رغم بساطته الا انه كان وما زال طفره في عالم الرصد الفلكي. تلسكوب شميدي كاسيجري. عاوزين نعرف ايه هو التلسكوب ده وايه هي قصته. طبعا زي اي نوع من التلسكوبات اللي اتكلمنا عنها الفتره اللي فاتت، هنتكلم عن النشأة وبعدين هنتكلم عن التكوين وبعدين هنروح على آلية العمل وفي الاخر هنقول المميزات ونختم بالعيوب. وطبعا في نهايه الحلقه كده في سؤال صغير هستنى منكم اجابته في الكومنتات، فمعلش يعني تعال على نفسك وشوف الفيديو للاخر واوعدك انك هتطلع مبسوط. طيب لو جينا نتكلم عن نشأة التلسكوب ده، فاحنا هنا بنتكلم عن راجل اسمه برنارد شميدت، جالنا كده في العشرينات القرن الماضي وطلع لنا باختراع وقال لك انا عملت تلسكوب هيغير منظومه البشريه في عالم الرصد الفلكي. قال لك ببساطه انا جبت التلسكوب الكاسر والتلسكوب العاكس وضربتهم في الخلاط وطلعت لكم بالتلسكوب ده واسميه على اسمي شميدي الكاسيجري، وهبقى كده حلت لكم كل المشاكل اللي كانت بتقابلكم ويبقى كده اول تلسكوب ما فيهوش اي عيوب. بس وهي دي يا عم كل الحكايه. طبعا عشان يقول الكلمتين دول بالثقه دي كان لازم نساله ايه اللي عمله بالظبط، وده هيودينا على تاني نقطه هنتكلم عنها النهارده اللي هي التكوين. بس قبل ما نكمل عاوزك كده زي الشاطر توقف الفيديو وتنزل تعمل اشتراك وتفعل الجرس وترزع كده لايك محترم وترجع تكمل الفيديو من تاني. يلا بينا. الراجل ده عمل حاجه جميله جدا، قال لك بما اني هدمج ما بين التلسكوبين العاكس والكاسر فانا كده محتاج يكون عندي مرايتين، واحده اساسيه والتانيه ثانويه، وكمان يكون معايا عدسه شيئيه، واحط كل الحاجات دي في ماسوره واحده واتعامل معها زي ما بتعامل مع التلسكوب الكاسر بالظبط، يعني من الاخر احط الفوكسر في نهايه الماسوره. قلنا له ازاي يا عم الحاج؟ طب ده احنا في التلسكوب العاكس كنا بنحط المرايه في اخر ماسوره التلسكوب وبنستقبل الضوء المنعكس منها على مرايه مستويه مايله على زاويه 45 درجه عشان تعكس الضوء بشكل عمودي، وده كان كلام عمنا نيوتن. وفي الكاسر كنا بنحط العدسه المحدبه في اول التلسكوب وبنبص من نهايه التلسكوب عن طريق الفوكسر على اساس ان الضوء المنكسر اتقاطع في نقطه داخل الفوكسر، وده كان ابسط تلسكوب عملناه. انت كده لما تحط الاتنين مع بعض انا كراصد هبص منين؟ قال لك واحده واحده كده يا عمنا وانا هقول لك على الخلاصه. الوقت مش كده في التلسكوب العاكس كان مركز المرايه كان بيبقى في دايره معتمه بقطر 3 سم؟ قلنا له ايوه عشان المرايه المستويه اللي بنحطها في اول الماسوره بتحجب الضوء عن المركز. قال لك بقى انا استغليت الحركه دي وعملت فتحه في المرايه بنفس القطر ده، وبالتالي هقدر احط ماسوره صغيره واثبت فيها الفوكسر بتاعي واحط العدسه العينيه بتاعتي في الفوكسر وابدا في الرصد عادي جدا. قلنا له كلام جميل ومقنع ومنطقي، كمل. وبعدين قال لك هنا بقى الاشعه اللي هتنعكس من المرايه دي هوديها على مرايه ثانويه محدبه مش مستويه ولا مايل على زاويه 45 درجه، دي هتكون على نفس المركز البصري للمرايه الاساسيه ومواجهه ليها مباشره على مسافه معينه قبل تكون البؤره الاساسيه، بحيث تاخد الاشعه دي وتعكسها في الفتحه اللي انا لسه بقول لكم عليها اللي انا فتحتها بقطر 3 سم واللي موجوده في مركز المرايه الاساسيه. قلنا له طيب ليه مرايه محدبه اصلا؟ يعني ليه مش مستويه مثلا عادي زي التلسكوب العاكس لما كان فيه مرايه مستويه وتكون برضو مواجهه للمرايه الاساسيه مش مايله على زاويه 45 درجه ولا حاجه؟ هو بغض النظر ان في شركات عملتها فعلا مستويه عادي، بس خلينا الاول مع عمنا شميدي ده نشوف هو عمل ايه. هو وقتها قال لك ما هو المرايه الاساسيه انا قررت اخلي تكورها اصلا عالي عشان بعدها البؤري يقل وبالتالي طول الماسوره يقل، لان مش عاجبني بصراحه فكره ان التلسكوب يبقى طويل وشبه مدفع رمضان ده. وبكده لو المرايه الثانويه كانت مستويه ممكن قوي اشعه الضوء تتجمع في نقطه داخل التلسكوب، وبكده يبقى التلسكوب فقد فايدته لاني ما عدتش هعرف استخدم الفوكسر عشان خاطر الاشعه تتقاطع فيه. اما لو استخدمت مرايه محدبه فهي هتعكس الضوء في نقطه خارج الماسوره وبكده اقدر احط فوكسري والعدسه العينيه فيه وارصد براحتي. قلنا له عداك العيب وازح زي ما بيقولوا، كمل يا عمنا. قال لك كده ما عادش ناقص غير حاجه واحده بس، العدسه الشيئيه. وبصراحه هنا بقى ده يعتبر اختراعي اللي انا عملته، لان ما حطيتش عدسه محدبه بمفهومها المعروف في التلسكوب الكاسر. هي هتبقى عدسه ولكن هتكون شبه كرويه شويه وهيبقى ده شكلها. اقول لك بصراحه الفكره دي جات لي وانا قاعد مع خطيبتي بنبص للسما بالليل وبنتامل مستقبلنا المهبب والمنيل ب 60 نيره ومش باين له اي ملامح ده، وفجاه كده بصيت لها من داش وقلت لها بنت يا شيماء
انا عندي فكره هتخليني اسعد ناس على الكوكب. قالت له ايه يا حبيبي، هتجيب لي المرجحه في جوازنا؟ قلت لها لا. اقسم بالله في بلوك هيتعمل لي بعد الحلقه دي. بص، في روبورتات هتنزل على القناه، في انفولو، في انسبسكرايب، في محضر في اسم الشرطه هيتعمل لي على اللي انت عملته في السكريبت ده. شيماء مين؟ انا عايزك تصور وانت ساكت، بس انا عايزك كده تصور وانت ساكت زي الفل. المهم يعني قرر انه يعمل فكره جديده وتكون كرييتيف. ايه هي بقى الفكره دي؟ قال لك مش في شويه زئبق كروي بيحصل من المرايه الاساسيه لما بيسقط شعاع الضوء عليها من الحواف، خصوصا لما بيكون تقعرها عالي؟ قال له ايوه. امسح. يا نهار اسود. حبيب قلبي ركزوا معايا، تعالوا كده معايا اشرح لكم ببساطه ايه هو الزيغ الكروي وبيحصل ازاي. دلوقتي من الصوره اللي احنا شايفينها انا هفترض ان المرايه الكرويه ده شكلها والضوء ساقط عليها بالشكل ده. هنلاحظ ان كل شعاع هنا بينعكس في نقطه مختلفه، ده بنسميه زيغ كروي، وده بيحصل لما بتكون المرايه تقعرها عالي مش زي التلسكوب العاكس بتاع نيوتن. في التلسكوب ده كان التقاعر بسيط جدا، بدليل ان البعد البؤري بيكون كبير، بيتراوح من 750 ل 1500 مللي، وبالتالي الزيغ الكروي ما كناش بنلاحظه لان بيكون بسيط جدا جدا، بعكس الوضع هنا. في المرايه هنا تقاعرها عالي عشان يبقى بعدها البؤري قليل، يعني فيزيائيا تقدر تقول كلما زاد التقاعر كلما قل البعد البؤري وزاد الزيغ الكروي، والعكس صحيح. والزيغ الكروي ده بيسبب عدم وضوح في الرؤيه، وبالتالي الصوره مش هتكون شارب، او بمعنى اصح هتكون اوت اوف فوكس. طيب وعشان نتغلب على المشكله دي قدامنا حلين، يا اما نقلل التقاعر ده وبالتالي البعد البؤري هيزيد وده مش عاوزينه، او اننا نتغلب على الزيغ الكروي وهو ده بقى الاختراع، اني اصنع عدسه شبه كرويه فيها نتوءات بشكل هندسي مدروس تسبب انحراف بسيط في الضوء الساقط عليها، بحيث لما الضوء يسقط على المرايه الاساسيه وينعكس من عليها يتقاطع في البؤره في نقطه واحده بس. طيب لغايه هنا لو انت لسه ما انتش فاهم فانا مفيش قدامي غير اني اجيب لك الوايت بورد واشرح لك عليها بشكل عملي. وفي الاخر قالك العدسه دي انا هسميها شميدد بليد. كده بقى ما عادش ناقص حاجه، هعمل لكم بس معاينه صغيره عشان نعرف منها اليه العمل بتكون ازاي. طيب كده ما عادش ناقصنا غير اننا نتكلم عن المميزات والعيوب. لو هنتكلم عن المميزات فاحنا حرفيا عندنا كل المميزات الممكنه اللي بنحلم بوجودها في اي تلسكوب. لو هنبتدي بثبات الصوره فثبات الصوره هنا اكبر ما يمكن، وده لان حجم التلسكوب صغير وده مهم جدا، وكمان وزنه تقيل. ومع الحجم الصغير والوزن التقيل فتاثير الهواء عليه هيكون منعدم، او اي لمسه بالايد مش هتاثر زي التلسكوب العاكس زي ما كان بيأثر عليه اي لمسه بالايد، وبالتالي مش هيكون عندي اي اهتزازات في الصوره. ده غير ان وزن تقيل يعني حامل تقيل، وقوي يعني ثبات للصوره اكتر واكتر. تاني حاجه هنتكلم عنها هي الزيغ اللوني او الكروي، وهنا يعتبر مفيش اي نوع من انواع الزيغ البصري سواء كان لوني او كروي. وطبعا الزيغ اللوني فمش موجود اصلا لان مفيش ضوء منكسر من اي عدسات. الانكسار اللي انتوا شايفينه ده مجرد انحراف بسيط جدا عشان يعوض مشكله الزيغ الكروي. تالت ميزة عندنا هنا اننا نقدر نصنع التلسكوب ده باقطار كبيرة نسبيا، يعني ممكن يوصل التلسكوب ل 20 او حتى 30 بوصة في القطر، لان هنا كل الاجزاء البصرية مدعومة، حتى الشميدد بليد مدعوم. وبالنسبة للمراية الأساسية فزيها زي التلسكوب العاكس في التدين. فاكرين الرجلاش؟ اللي وقع منه أي حاجة يرجع للحلقة دي، هسيب لكم اللينك بتاعها في الديسكريبشن تحت أو من الأي اللي فوق. نخش دلوقتي على رابع ميزة، ان التلسكوب هنا نظام مغلق، يعني مفيش اي فتحات يدخل منها الهواء والاتربه زي التلسكوب العاكس. كمان مش هنتعب في صيانتها لاننا هنمسح الاجزاء الخارجيه فقط زي الشميدد بليت وزي الفوكسر، يعني اي حاجه من بره تقدر ان انت تمسحها وتنظفها كويس جدا وتصينها. وبكده المرايتين الاساسيه والثانويه مش هيوصل لهم اي اتربه او غبار. الميزه الخامسه والاخيره هنا عندنا ان التلسكوب بيتم استخدامه في جميع الاجرام السماويه سواء ديب سكاي او حتى كواكب، وقوه تكبيره عاليه جدا جدا، والابرتشر فيه عاليه برضو جدا، يعني حرفيا مش هتتحرم من اي حاجه. نيجي بقى للعيوب. عمنا شميدد ده بيقول ان التلسكوب ما فيهوش اي عيوب. ايوه هو فعلا ما فيهوش اي عيب، بس الكلام ده لو هنتكلم عن العيوب التقنيه، اما لو هنتكلم عن العيوب في المجمل عموما سواء اقتصاديا او عمليا، فاقتصاديا هو غالي شويتين. بص هو انت لازم تسرق بنك عشان تشتري التلسكوب ده. بصوا بصراحه هو صعب، لان غالبا التلسكوبات دي بتكون على ماونت او حامل صعب الاستعمال، وغالبا بيكون كمبيوترايزد، وده هيحتاج منك ممارسه وتدريب عملي عشان تقدر تتحكم في التلسكوب بتاعك بمنتهى السلاسه. كمان وزن ماسوره التلسكوب تقيله، وكمان الحامل تقيل، يعني الكوليكشن كلها على بعضها تقيله، وده هيخليك مش قادر تتحرك بيه كتير، وبالتالي هتكسل تطلع بيه اي مشوار للرصد. بس بصراحه العيوب دي كلها مش جوهريه، اللي هي من وجهه نظري
يعني ما تعبش التلسكوب في شيء، لان بصراحه الامكانيات زي دي بالجوده دي تخلينا نتغلب على اي عيوب ممكن تظهر قدامنا. وفي نهايه الفيديو احب اقول لكم ان التلسكوبات الكاسيجرينيه هي من افضل واروع ما انتجته شركات تصنيع التلسكوبات الى الان، وطبعا ده يعتبر تطور طبيعي جدا في عالم التلسكوبات الضوئيه. بس تفتكروا مع النجاح الرهيب للتلسكوب ده، هل في ناس لسه مقتنعه ان التلسكوب الكاسر هو الافضل؟ وبرضه بما اننا اتكلمنا على الثلاث انواع سواء كان الكاسر او العاكس او الكاسيجرين، ايه النوع اللي عجبك اكتر وحبيت ان انت تمتلكه من ناحيه كل حاجه، سواء الاستخدام او الامكانيات التقنيه او حتى السعر؟ خليني اعرف من ارائكم في الكومنتات. يلا اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.